زمالي ويا زمالي، سبع مكانك غالي، كل يوم صبح واركب ذبح. ويا زمالي ويا زمالي، سبح مكانك غالي، كل يوم صبح واركب ذبح. يلا يلا. محمد. ها. انا ما نايم. تقعد. شو مدريني؟ ما نايم، ما نايم والله، مختنق من الهاي، وحمزة هذا الغبي ماخذ الفراش كله. ما نايم، بس خلوني انام لساعه، ما نايم. يلا نام، نام. هيك السالفة. مصطفى اعطيني نعال، هذا انا ادري بيه، انسان اذا مو بالنعال ما يمشي. بشر اذا مو بالطق ما يمشي. اها. خير، طبعا فعاليات اليوم الثاني راح تبدي. زين، وتعالوا اول شيء خل نروح نتريق، بعدين نسوي الفعاليات. سويت الجبن؟ ها؟ طلع لك خيار هسه. سويت الجبن ياسين؟ ما شاي. زين. ها. اذا ما تسكت راح اجيب لك انا خيار. هاي مشكلة، هاي موضوع الخيار والله. الأجواء والطبيعة. ونس، احنا راح نصعد بقيات الفعالية، هي البقيات السيارة راح نصعدها، راح ناخذ السيارة، راح نصعد الجبل بيها. خلينا نشوف الأجواء، فعاليات والأكشن. انطلاقية عزيزة علينا، والسائق والقيادي محمد الباشا محمد. يلا 3 2 1 اكشن، انطلق. You got me singing way oh way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh way oh oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh way oh oh. I could be the best thing in your life. Way oh way oh oh. You got me singing way oh way oh oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh way oh oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh way oh oh. I could be the best thing in your life. Way oh way oh oh. Maybe let's take a drive, take a drive. Way oh oh oh. Way oh oh oh. Way oh way oh oh oh. Way oh way oh oh. Way oh way oh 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 oh. Way oh way oh. Way oh way oh oh oh. Way oh way oh. ما شاء الله الضباب. الشباب هاي من جاي ياخذون لقطات بمكان حلو. خليني اصور فيديو. اي حسين، اي صور فيديو، يلا يلا صور فيديو. شنو ستان؟ يلا بدك قاعد، يلا دقيقة حلو مسجلة. يلا. يقول له انت لا تصير هيك مخبل بالسياقه. سيارة وراكم. ها؟ النخول. انت ما تعرف السوق بس. الله الله، آه، محمد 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 محمد، يا محمد يا محمد، ليش بقلبتي تتعمد يا محمد؟ الله الله، محمد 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 محمد. You got me singing. You look like a guy who could treat me right. Boy, take a chance, will you let me ride? I could be the best thing in your life. Maybe let's take a drive, take a drive. Way, oh. Way, oh. ظلوا ظلوا. وين صار هذا؟ وصل، باي باي التوبة. جاي نجهز المنقلة برعاية استاذ حيدر واستاذ حسنين. نظفها انا. حسون الكباب هيك بالطول يصير الشيش مال الكباب. ايه يعني انا افتهمتك. فهمتني؟ لا، على حسنيه افتهمتك. اه الشاشه. هذا الشيء يعني اخلي اول شيء اوقف النار، اقلها stop. لا. أقلها لا. stop. لا، النار هنا مثلا على قد الكبابه، ما تلوح الخشب. اه، ونشوي كبابه كبابه. آه. إيه. يعني واطلع شيء ايدي هيك واقول له هاي. احنا اذا ما تقدر تخاف احنا نسوي، احنا ما نخاف من النار، احنا زلم عدل. هذا اللي يوازيك على الدق اللطف. يعني تحطها بهاي المشوايه الكباب ما تجي، يراد لك طابوقه. يا اخي تقبل حجي، الاقتراحات، شنو الدكتاتوريه؟ اذا تخلي خلي كباب هنا. لا لا، اي اعرف، بس شلون تلقى؟ اقول لك ايش فيك انت هاجم علينا فرد هجمه؟ مو يا اخي. هسه جاي نحكي وياك، نناقشك نقاش عن نقاش نوصل للنتيجه. اسكت. ترى جاي ادافع لك انا. نقاشاتك اصلا بدون فائده. اه. شوف هسه مثلا هاي. آه، يا هاي الحلول مال حسني. والطرف الثاني شلون؟ هاي ابسط حل. زين، والكباب شلون؟ كباب تقدر هم بنفس هذا الشيء. طبعا هسه شغلنا النار، جاي نجهز بالنار. انت ما قاعد تفتهمني ايش احكي؟ قول له انا اذا اقول لك انت المفروض ما تحط هالقد طحن، حط اقل. خلينا نشوفه قبل ما تاخذ. طبعا مو بس شيشين، اكثر. خرب هو ما طبعا هسه شوي جزر وفلفل وباذنجان، والريحه طيبه، بس انا جزر شوي ما صراحه ما مستوعبه، ف نجرب ونشوف. وبقت عندنا الدجاج، ان شاء الله يكمل، احنا هسه خلوه على النار. هسه كباب جهز. بس يصور، لا يشتغل. غير vlogger. ولا يشوي. دجاج، vlogger vlogger. ما يسوي شيء هذا. انا زوبر مش vlogger. خليتوا الدجاج؟ ما خليتوه. شوفوا الدجاج مع بصل طبعا، لان انا احبه دائما بالبصل، فيسوي لي اياه بالبصل. والله كذاب، حتى بيتكم ما ماكله هيك. شباب شباب، صور صور شباب، لا تشتغل. اهم شيء لا تنسوا ال subscribe. بيتنا ندور. like، subscribe للقناه please. please. حساباتنا جوا. حساباتنا بصندوق الوصف، بس حساباتي طبعا. وين الدجاج اللي بيه بصل اللي انا احبه دائما اكله؟ ما في دجاج جيبه صراحه، يلا. عيني هاي حيدر كسرها. شوف الكذب، يا الله، قبل طلع. لا لا، تصلح تصلح تصلح. كسرها. تصلح. هذول جماعتك عمي. والله موتونا عمي، انتوا ليش تكسرون بالغراض؟ اجيب لك واحد. خرط، هاك واحد. اجيب لك اثنين عم. عم، هاي السفره والطلعه والونسه كلها خساير طلعنا. اي والله. شلون هاي ياسين؟ هم صحتنا. ايه. بيها رزايل هواي والله. ايش قصدك؟ اي شباب، المهم طفوا الكاميرا لو نرجع نشوف الدجاج. وهسه خلصنا، اعطيني رايك بالدجاج. بلا ضوي لي هناك، ضوي لي هناك ياسين على الدجاج. عاشت ايدك، عاشت ايدك ابو صبر. مراحل، اول شيء الاجنحه والنوب والصدر الدجاج، هي تكه الدجاج مع بصل، او انا احبها مع بصل، مع بصل. يقولون ما اشتغلت هاي، انا راح اشيل الطماطه والبصل. زين، شوفوا تشتغل وما ما خلوني، شوفوا ما خلوني. لا فوق، يلا مصطفى، يلا صوفة حبيبي، يلا. طبعا حتى الجزر كمل. لا انا طيني. وهاي خلاص، ها قدامكم جاي انظف الطماطم الشوي، يقولوا له ما تشتغل. ها ها. ها جاي ينظف لو لا مصطفى؟ هو شنو انا؟ جاي اشتغل لو لا؟ غير بدون. أنا خليك. على مود يشهدون المتابعين مالتي وحبايب قلبي. صار لك ساعة متمدد. الف رحمه على والديك، احكي الحق. مو متمدد، بس غير مريض. والله كذاب، عرج ما يطقك انت. مع الاسف والله. عمو والله اصور لك. عاشت ايدي صح على هاي المشاوي. يلا تفتحون. خلاص اسمي بس. والله العظيم والقرآن ما ينامون اليوم. ما تنامون، ما والله ما ينامون اليوم. يا سواها، اعطيني اسماء. دير بالك لا تزحلق. ابو صبري، ابو صبري، اتفقنا على ياسين. ابو صبري، لو شنو ما ياخذكم من الطفايه. قالوا لي اوقف، ياسين يدري صح؟ وينه؟ متفق وياهم محمد، روح. اجون، انت وخر، انت متفق وياهم مو؟ انت عندك الباص؟ لا. ها؟ اي، واحد شق واحد. باع باع، هذا غسيل ملابسك في الغسالة. برضه خولي جوية طول الخول، ما تسوي شيء. تعال ناخذ لك. خولي جو، اقعد وياكم، اقول لكم خل نسوي مقلب كلهن بيه. تعال. ها. خلينا نحمر. خل اذب شيء في الفقاس. وين عالج؟ انا وين؟ تعال. وايع كل وايع، تعال معي واعي زيادة، حسبت حسبت. ها، جنطتي بالغرفة مال حسن. يا واعي. انت جاي تاكلون خيار؟ لا والله. بس رد علي حسين. معك واحد من الله. ابو صبر، final ما ادرس بعد، كل واحد يدرس ببعضه. اي، تختلف. اسوي فيفا ياسين، ما محتاج اتعرف عليه هواي، اسوي في محمد شغل واتسابات. طلع حسين. هذا الباسك. خلصت الرحلة هنا، أنا وصلت لنهاية ال vlog. لا تنسون ال like وال share وال subscribe، وأتمنى أن استمتعت. bye bye.